مستر جون، ازي حضرتك؟ كله تمام، اخبارك ايه؟ مستر اشرف، اهلا بيك. يا حي الله، يا اهلا وسهلا. حضرتك انا مبتدئ لسه في عالم التسويق، وفي مشكله بتواجهني دلوقتي ان الكورسات المعروضه كتيره جدا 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 بطريقه فيها حيره صعبه جدا. وانا كل ما بشتغل في اي كورس ديجيتال بحس ان المفروض لازم ابدا اصلا افهم تسويق قبل ما افهم ديجيتال ماركتنج. فحضرتك تنصحني بايه او ابدا؟ يعني مش عارف امسك خط كده امشي فيه للاخر. مفيش ايوه لينك كده عارف اتعامل فيه. بصراحه انت عندك حق. حضرت كورسات كتير وفي الاخر ما بحسش بنتيجه. بعد الكورس ما بيخلص اجي اطبق الكلام ده على اي بروجكت عندي. مش حاسس ان في اشوف حد تاني اعلان احسن. انا متابع حضرتك من فتره كبيره، بشوف كل فيديوهاتك، فحاسس ان فعلا المعروض كتير جدا جدا جدا. فهل الصح ان انا اتعامل في ديجيتال ماركتنج الاول، ولا المفروض ابدا اصلا افهم تسويق ماركتنج بقى من اساسه الاول؟ مش عارف ابدا بايه. انت جاوبتها، يعني انت جاوبتها. ان هي ان انا افهم التسويق كنظريه كعلم، واشوف تطبيقه على الاعلانات والديجيتال والسوشيال ميديا والكلام ده. تمام، ده الاجابه. انت معذور، وبصراحه انا عارف ان المشكله دي منتشره خلال اخر سنتين بالذات او 3. من ساعه الكورونا فعلا. كميه الكورسات وكميه المعروض بقى مهول جدا ويحير، والناس وبح- بتاخد كلام من بعضيها، يقولوا حتى في فعلا. الدعايه يقولوا كلام زي وبحس بعض. كلمه التفاعلي، يروحوا واخدين تفاعلي حاطينها في كل الكورسات. تمام. بحس ان هو حد واحد حضر في كورس ومنتشر بيقول نفس الكلام. هو اصلا حتى اللي بيتكلم في الديجيتال ماركتنج مش فاهم ماركتنج اصلا. ف... يعني بيتكلم في فدي الديجيتال مشكله. بس. فدي مشكله. بص، هو فكره ان يبقى في منتجات كتير مش مصيبه، بس نقول الحقيقه. بمعنى ايه؟ بالظبط. واحد عامل كورس مثلا للمبتدئين، هيشرح فيه البدايه، يقول انا بشرح بالصراحه الديجيتال. ان يا جماعه ده كورس فيه اساسيات التسويق، اساسيات الفيسبوك، لكن يسميه دبلومه لا ليه؟ طبعا. ويوعد وعود اللي هو هتشتغل بمرتب كذا لما تاخد الكورس بتاعي. فده مبيعاتك يعني هتوصل بصراحة، لكذا وهتلاقي شغلك آه، والمبيعات وصلت ده لكذا. بصراحة يعني غلط، يعني غلط، يعني غلط نتائجه اهي موجودة، ان الناس مش محتارة وفقدوا فعلا. الثقة. خلاص بقى، ما كلهم بيقولوا كده. وبحس ان تمام. فتره طويله سنتين ثلاثه عشان اعرف اخلص مش في جزء الدرجة دي، معين. تقدر في وقت قليل، اقل من كده، بس تحط ايدك على المصادر وخط السير الصح اللي ان شاء الله نتكلم فيه دلوقتي. بس انا عايز اسمع تعليق اشرف واقول لك افضل هنعمل ايه. مصادر تنصحنا بيها بقى؟ حاضر، اتفضل يا اشرف. هو بتتلخص في انه انا اعرف خط السير الصحيح. هو فعلا المصادر كثيره والناس اللي بتحكي كثيره وهاي الامور. ما بنقلل من شأن اي شخص، بالعكس كل شخص قادر على تقديم معلومه له كل الاحترام والتقدير في النهايه. والحافز اللي يعمل له هاي الطاقة أنه يقدم الدورة أو كذا يحترم. لكن الفكرة أن الواحد يشوف الأكثر من مصدر، يشوف هو بيستوعب المعلومة من أي مصدر بشكل أكبر، مين قادر على أنه يوصل له المعلومة بالشكل الصحيح، ويعتمد هذا المصدر لنهاية المعلومة اللي عنده. فبناء على هذا الكلام يبلش يحدد المسار اللي بده ياخذه. مهم جدا زي ما حكينا اليوم اني انا افهم المعلومة، افهم العلم، افهم التسويق بشكل كامل، اعرف الاستراتيجيات، اعرف انا كيف لازم امشي مع العميل، امشي كيف لازم امشي في التسويق، شو المراحل اللي لازم انتقل لها. بعدين بنتقل بشوف الادوات هاي كيف راح تطبق بناء على هذا الكلام. وبناء عليه بكون فعلا يعني رسمت لحالي المسار، انا كيف بدي اتعلم هاي المعلومة. ممكن كثرة الخربطة تخربطني انا شخصيا اذا بدي اقعد اسمع من واحد واثنين وثلاث واربعة وكله بحكي تقريبا نفس الكلام، ممكن هون زيادة ممكن هون نقصان، ممكن هون ما بدون اساس وممكن هون في اساس. لكن لا، اشوف مصدر انا برتاح له، مصدر انا قادر على انه يفهمني المعلومه بشكل كويس، وبناء عليه نضلنا نتعلم. ممكن هاي من المشاكل بيعانوا منها حتى طلاب الثانويه، تلاقي في عندك 10 اساتذه رياضيات او فيزياء، وبصير الطالب يا حرام بده عشان ياخذ اكبر معلومه بروح بيشترك مع 5 منهم، بضيع في وسط المعلومات كلها. يجي منها كمثال حتى اصغر. فكيف لما يكون مستقبل وعمل ومهنة أنا قاعد بمارسها، فهي بس نرسم الخط بشكل صحيح. بتذكر إذا جون بسمح لي، قبل سنتين كنا بنحكي أو 3 سنوات كنا أنا وياه بنحكي عن نفس هاي المعلومة في لايف ميتينج زي هيك، وكنا لسه نرسم فكرة الكوميونتي وكيف ممكن نجتمع الناس المهتمة في الماركتينج في مكان واحد، وين نكون في بلان واضح كيف بدهم يمشوا فيه.
انهم يتعلموا الماركتينج او الديجيتال ماركتينج بشكل صحيح. ويعني تشاءت الاقدار انه سبحان الله الماركتينج موجوده وقاعده الكوميونتي موجوده وقاعده بتجمعنا كلياتنا على هذا الاساس. فالاساس الصح اني بس اتعلم المعلومه بعدين اشوف تطبيقها بشكل صحيح مهما كانت صناعتي او مهما كان المجال اللي انا بدي فيه. وهذا بس بنصحك فيه صديقي. شكرا. شكرا ليك. نعم. طيب عبد الله، احنا دلوقتي عشان خاطر ابدا، عبد الله اللي كان بيسال صح؟ ايوه يا فندم. عشان خاطر ابدا في مجال الماركتنج عموما لازم من الاول خالص اعرف قبل ما اعمل اعلان يعني ايه براندنج، سيجمنتيشن، تارجتنج، بوزيشننج. دي اساسيات خالص، دي اساسيات الماركتنج لازم اكون عارفها. تمام. بعد كده ابدا اعرف ايه هو الباير بيرسونا، يعني شخصيه العميل، وازاي اعرفها وادرسها، لان انا هستهدف الناس على اساس ايه وانا اصلا مش مذاكرهم. عارفهم. تمام بالظبط. بعد كده هبدا ادرس الانباوند ماركتنج والفرق بينه وبين الاوت باوند، وازاي الانباوند ماركتنج هو تقريبا رحله العميل وازاي تطبقها على السوشيال ميديا، ده انباوند. تمام. فابدا افهم الاول ايه هو الانباوند كنظريه، وبعد كده تطبيقه ازاي على السوشيال ميديا. لما اخلص الجزء ده كده يعني ملخص الملخص يعني، بس دي عناوين اساسيه. لما اخلص الجزء ده اقدر اعمل ماركتنج بلان واضحه، اطبقها بقى على الاعلانات، اطبقها على الفيسبوك، اطبقها على انستجرام، السوشيال اطبقها ميديا. على اي حاجه على السوشيال ميديا وهكذا. الحاجات التانية ادوات مهمه لكنها ادوات. مش تمام اساس. بالظبط يعني من غيرها اللي هيخش يتعلم تعرف التول تعمل. لوحدها مش هيتعلم، مش هيجيب نتيجه. اللي هيخش يتعلم التولز بتاعت اعلانات الفيسبوك لوحدها هيكتب محتوى ازاي؟ لازم يعرف بعد ما يدرس الانباوند ماركتنج ايه هو المحتوى اللي يعمل نتيجه. تمام. يبقى هرتبهم لك تاني: تمام. براندنج، سيجمنتيشن، تارجتنج، بوزيشننج. دي كده ايه اساسيات الماركتنج. بعد كده انباوند ماركتنج، تطبيق الانباوند يبقى عامل ازاي في اعلانات الفيسبوك، وتطبيق الانباوند يبقى عامل ازاي في كتابه المحتوى. انا الاعلان مش استهداف بس، الاعلان كمان كتابه محتوى. تمام. بعد ما اتعلم الحاجات ديت اروح اقول ازاي اعمل اعلان على فيسبوك، ازاي اعمله على انستجرام، ازاي اعمله على لينكدين، على حسب انا العميل بتاعي بيستعمل انهي بلاتفورم اصلا. فدي كده الترتيبه اللي لو عملتها اضمن لك نتيجه، واضمن لك انك توصل وتحقق اللي انت عايزه. بس علم تمشيها سواق بالترتيب الاول دي. وبعد كده امشي على الطريق. الله ينور أيوة. عليك. الله ينور عليك يا عبد الله. شكرا. طيب الناس كلها بقى اللي بتبدا في الماركتنج في فايل PDF، ابعت بس على الانبوكس كده وقول لهم عايز الفايل الPDF بتاع ازاي ابدا في مجال الماركتنج. هيبعتوا لك ملف PDF الفريق بتاعنا عامله، ومقسمين الترتيبه اللي انا بقولها دي على حسب اهدافك. اللي عايز يتعلم اعلانات عاملين له ترتيب، اللي عايز يتعلم مثلا يبقى ميديا باير، يعني اللي عايز يسوق لشغله، اللي عايز يسوق لاسمه كشخص، اللي عايز يبقى كونتنت كرييتور، كل واحد حسب هدفه عاملين له ترتيب مختلف في فايل PDF. والفايل ده اطلبه من الانبوكس بتاع صفحه الفيسبوك، قول لهم بس عايز الفايل PDF، هتلاقيهم باعتين لك الفايل على طول. تمام. ده لكل الناس اللي عايز تبدا في الماركتنج. نتمنى نكون جاوبناك يا عبد الله. تمام يا فندم. شكرا لحضرتك.